سلام حبيباتي، مساء الخير. سامحوني طولت شوية عليكم، mais الله غالب. اطلعوا شوية وبارطاجيو شوية يطلع ال live نبدا نوريلكم. جوجو اهلا، ريما اهلا بيك حبيبتي. البنات ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live. نستناو ال live تاعنا يطلع شوية ونبداو. دودو مساء النور حبيبتي. جوجو OK دوكا نبارطاجي، شكرا. البنات طلعوا شوية وبارطاجيو شوية، واللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page تعاود تتفرج. راهم دخلوا شوية les sabots معانا جدد، دخلوا شوية موديلات جدد تاع les sabots. اختي تعيشي كاين baskets للصيف؟ اختي les baskets ما كانش، كاين واحد الموديل في ال bleu دخل دوك نوريهولكم. البنات ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live فضلا حبيباتي وليس امرا. حطيت لكم باللي ال live على الساعتين، من بعد جاو ظروف الله غالب، هذا وين كتبت باه ندير لكم ال live. حطينا الاسعار اختي. سيف الاسلام مسعي، ماذا بك حبيبتي الحاجة اللي تعجبك ديري capture ابعثي لي نعطيك، راني نجاوب عليكم كامل. زهرة القصر أهلين وسهلين، أهلا بيك. الله يبارك عليك حبيبتي، تستاهلي كل خير، شكرا أم هاجر. البنات طلعوا شوية، نبداو مع اول موديل تاع les sabots اللي دخل. شوفوا البنات، جاي confortable. شوفوا البنات، جوجو يهبل عينيك الملاح حبيبتي. شوفوا كاين هذا الموديل في ال noir دخل في ال bleu. زهرة القصر راني نوري les couleurs اللي فيه. هذا دخل في ال noir ودخل في ال bleu. كاين ثاني البنات دخل في ال rose. قلت لكم راهم confort، يعني حاجة مليحة وخفاف هايلين في اللبسه تاع صيف. كاين ثاني البنات دخل شغل جاي في ال bleu jean، شوفوا رايح للجين، شوفوا سامي سامي ما شاء الله اختي. كاين الاخضر، لا حبيبتي للاسف الاخضر مازلت ما جبتوش، بصح ان شاء الله باذن الله يدخل. هذا شوية عالي على الاخرين. هاكي نضع. كاين ثاني البنات هذا الموديل، ثاني خفيف وشوية هذا عالي. ام بديع تحفة، شكرا. شوفوا البنات موديلات هايلين للصيف ان شاء الله. كاين ثاني هذا، ثاني ها ريشه خفيف بزاف بزاف. هذا شغل ما كيش لابسه. شوشو هذا روعة. كاين البنات ثاني في la couleur هذه راح l'argenté. كاين ثاني البنات هذا léopard ثاني روعة، même مدخلين les modèles في العيد تاع les robes تاع العيد في léopard. ثاني روعة وخفيف. فيه هذاك normalement 36 فيه. شوفي الطفلة دوك تشوف كيما شيتو والو كيما روج. كاين ثاني هذا الموديل، راهو confortable، شوفوا روعة. بالخصوص اللي رايحين يزيدوا حاجة مليحة، شوفوا هذا هاي البنات، شوفوا وش خفيف confortable، شوفوا شوفوا وش طري روعة. بالخصوص اللي رايحين يزيدوا يعني حاجة مليحة وحاجة classe وباهية en même temps حاجة unique. كاين هذا ال basket دخل bleu في l'argenté، ثاني ها خفيف و confort، ثاني روعة. ام جواد وعليكم السلام حبيبتي. شوفوا كاين ثاني هذه الصندال دخلت سواغي في l'argenté. البنات هايلة même classe في اللبسه تاعها، شوفوا ام سيف. شوفوا les baskets و les sabots، مازلت ما درتش le prix. Parce que هذا وين لحقت السلعة، سقمتها ودرت لكم ال live، عليها درت شوية retard، mais ان شاء الله من بعد ابعثوا لي راني نجاوبكم. هذه هايلة في l'argent وكاينه في ال doré. فيهم les pointures هذو les sandales من 36 حتى ل 41، normalement 41 ولا 42 mais لبسو. كاين ثاني هذا البنات، كاين حبة واحدة، نشوفوا ربعة. البنات اللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page تعاود تتفرج. شوفوا او صغيرونها، صغيروني هبل. اللي تحب ديروها مع الصندال يجيها روعة. كاين ثاني حبة في ال doré، جاية شغل في البرونز ثانيها، من سعيدة الحظ، ثاني روعة هايل هايل. كاين البنات هذا ثاني، هذا شوية كبير، ماوش كبير بزاف، شوي شوي، ثاني هايل، جاي classe بزاف. وكاين هذا ها noir في ال doré، صبرينا بابينا رانا تحت لوتيل تاع زيدان، en face التاجنان سبور و en face الكايطه تاع ليبرتي، رانا تم اختي. شوفوا البنات هذا ثاني روعه، هذو ثاني حبه حبه. كاين ثاني هذا الموديل، كاين ثاني هذا قلبي زيدي، كاين هذا كاين ثاني هذا روعة تحفة. كاين البنات ال éventail هذه ف l'orange، جاية بريش مخدومة شوفوا. وكاينه هذه في ال vert، شوفوا البنات هذه راهي ما تسكرش parce que شوفوا كيفاه مخدومة، هاهي من القدام ومنا ثاني تحفة. كاين ثاني هادو كاين ف l'orange ثاني ربعة هذا. كاين هكذا في ال rose، وكاين في ال noir. هادو هما البنات اللي صابوا اللي دخلوا، دوكا نوريلكم. ندير لكم دبره خفيفة باه نوريلكم les modèles. ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live يطلع. هيا ندى، ندى هذا كنت. كاين البنات هذه ثاني بقات حبه واحدة في l'argenté. كاينين هادو تحبوا البحر، تحبوا ال sport. كاينه في الفيرساس. كاينه في الجوتشي، وكاينه هكا تاع اسطنبول. وكاينه هكا البنات. حبيبتي خليهم يسينياليون يكرهوا. هيا ندى. نبدا نوري لكم les modèles. كاين البنات هذا الجيلي دخل، هذا راهو يلبس من 40 حتى ل 50، 52 حتى ل 54 راهو يلبس. هذا راهو لباس من 40 حتى ل 50، 52 في الشانيل. زيدي ام ولدي حبيبتي بعثي لي capture soirée اللي عجبتك نعطيك le prix. كاين le prix كل وحده و le prix تاعها من مليون وطلع. كاين ثاني هذه ثاني دخلت جديدة، ثاني روعه هايلة. ثاني هذه ثاني فيها les tailles من 40 حتى ل 50، ممكن تلبس 52. ثاني هايلة. زيدي ندى. كاينه ثاني البنات هذه جاية transparente، شوفوا même le prix تاعها هايل. هذه فيها les tailles من 38 حتى ل 46، 48. هذه ال blanc تاعها وكاينه في ال noir. هاتي ندى وشوفوا البنات ال noir. هذه le prix تاعها راهو هايل، en même temps خفيفة تاع صيف. عليكم السلام. روحي ندى شوفي معاه حتى دوك البنات سمحولي دوك نكمل لكم، ندير لكم دوره خفيفة. سبحان الله ما خلاونيش حتى نشوفو رزق على ربي. والله هو يعني الانسان كون جاي يعرف كل واحد رزقه في الدنيا هذه، واحد ما يدي رزق واحد. هذه الحاجة اللي على بالو بها، ما انا على بالي بهذه الحاجة بلي واحد ما يدي رزق واحد ورزق على ربي، وكل واحد واش عطاه ربي في الدنيا هذه. الانسان يكون عنده القناعة، هذا ما كان، والانسان ما يكونش حسود. اختي رانا تحت l'hôtel تاع زيدان en face الكايطه اللي بيعتي و en face التاجنان سبور، رانا ثما. تحبي ديري GPS راهو فيه وين ال magasin exact. ورينا الصابوات حبيبتي، في راني وريت دوك نخلص ال live عاودي تفرجي ال live دوك تلقاي، parce que راني وريتهم على الاول. هيا ندى. كاين البنات ثاني هذه الجلابه في البيج. شوفوا هايلة ثاني. زيدي ندى. كاين البنات ثاني هذه la robe في ديور، شوفوا تحفة، فيها la ceinture تاعها هاهي، هذه روعه. هذه راهي فيها les tailles من 44 حتى ل 50. هذه البنات من 44 حتى ل 50. هايلة ثاني في اللبسه تاعها. زيدي ندى نعتي les robes soirée s'il te plaît. دوك اختي نخلص منا نوريلكم شوية. كاينه هذه ثاني في ديور، شوفوا روعه، هايلة هايلة. هذه ثاني راهي فيها les tailles تلبس من 40 حتى ل 50 52، ثاني لباسه. ها شوفوا البنات l'arrière تاعها هايلة، وتجي مع كلش انتي ما تحبي تلبسيها. زيدي كاين ثاني هذه الجلابه تاع الفيرساس ثاني تحفة، هايلة بزاف. هذه راهي فيها les tailles من 40 حتى ل 48، تلبس حتى ل 48. قلبيها ندى. شوفوا البنات ظهرها كيفاه باهيه بزاف، حاجة classe. هذه فيها les tailles من 40 حتى ل 48. زيدي ندى. البنات ماذا بكم تبارطاجيو شوية ال live، واللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page. كاينه ثاني هذه الجلابه simple، اللي يحب ال simple في الباج. هذه فيها les tailles من 38 حتى ل 46. هذه تلبس من 38 حتى ل 46. هايلة ثاني وباهيه و simple. هذه تلبس من 38 حتى ل 46. زيدي ندى. كاين البنات هذه ثاني راني حطيتها لكم في la page، deux pièces la robe وال gilet تاعها. راهو tissu تاعها هذه تاع صيف، parce que جبناها شوية في ال tissu الخشين، دوك دخلت في ال tissu تاع صيف. هذه راهي تلبس من 42 حتى ل 48 50، تلبس من 42 حتى ل 48 50. هي فيها 50 بصح normalement تلبس 50 تاعها 48 وما نعرف، لازم تجيو وتقيسو. فيها الجيلي وفيها la robe. زيدي ندى. كاين البنات هذه la robe ثاني فيها les tailles. قلبيها ندى. زيدي la couleur الثانية. كاين البنات la couleur هذه blanc في ال bleu. ثاني ربعة. هذه راهي تلبس من 38 حتى ل 46، فيها les tailles من 38 ل 46. ودخل ال sabot كيفها، دخل ال sabot في ال rose. اللي ما لحقتش ب les sabots تعاود ال live من الاول، راني وريت les sabots اللي دخلوا جدد. زيدي كاين ثاني هذه اناقة، تشوفوا في لبستها روعه، هايلة هايلة، مليحة بزاف بزاف بزاف. هذه هايلة في اللبسه تاعها، كي تتلبس تبان. محمد بيبي، ربي يرزقك حبيبتي على قد قلبك الطيب، شكرا، ربي يحفظك. تفضلي اعطيها انا دوكا تجي تمدلك la carte visite. ايش وقتو شحال في دالاس؟ اها سهرة القصر للأناقة عنوان. بسية أني جاية حويجك ربعة، شكرا ومرحبا بيك. هاي كاين البنات هذه ثاني في style اللي وريتولكم هذا وين مبدلة ثاني هايلة وجاية في ال simple. قلبيها ندى، شوفوا ظهرها كيف جاي. زيدي كاين البنات هذه ثاني في الكوتشي حطيتها لكم، شوفوا ال tissu تاعها هايل هايل، ال tissu تاعها روعه، جاية خفيفة وتلبس ثاني وانيقه في نفس الوقت، يعني حاجة classe بزاف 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 روعه. كاينه البيج في الكوتشي، زيدي ندى. كاينه Louis Vuitton في ال bleu، جاية في Louis Vuitton ثاني تحفة. هذو البنات راهم يلبسوا من ال 40 حتى لل 50، يلبسوا من ال 40 حتى لل 50. جوجوري مع حوايجك ما لقيتهم في حتى بلاصة بلا ما نهضر عليك، معاملة وظريفه ورزانه، ربي يحفظك. شكرا جوجو، شهادة اعتز بها حبيبتي، شكرا. شوفوا البنات هذه ثاني تحفة تحفة تحفة، جاية هذه في Louis Vuitton وال beige في الكوتشي. زيدي وكاينه ال noir جاية في ديور. هاي البنات ال noir تاعها جاية في ديور ثاني هايلة، tissu خفيف تاع صيف. هذه راهي تلبس من 40 حتى لل 50، روعه واناقه في لبستها. قلبيها ندى اللبا. شوفوا البنات اللبا كيفاه جاية ب les boutons، يعني les modèles ثلاثة راهم جايين هكذا. تحبي تلبسي هكذا ولا تحبي تلبسيها من هنتي كيما تحبي تلبسي. زيدي. كاين البنات هذا ثاني 3 pièces، ثاني تحفة تاع صيف خفيف. هاو pantalon carré عريض وال pull وال gilet. شوفوا 3 pièces تحفة، ثاني هذه أناقة في لبستها. هذه هايلة في لبستها، جاية 3 pièces تاع صيف. راني نحطها لكم البوسه في la page وشوفوها. زيدي كاين البنات هذا l'ensemble ثاني 3 pièces ثاني ربعة. هذا راهو يلبس من 38 حتى ل 44، في les tailles من 38 ل 44. 3 pièces ثاني تحفة، ثاني نحطو لكم في la page شوفوه ملبوس كي تلبس، يعني اناقة تاع صح، la couleur حلوة تاع صيف. même la forme تاع البونطالون تاعو هايلة. نجمو سيف ابعثي لي capture على واش عجبك دوك نخلص نجاوبك. زيدي كاين البنات ثاني هذو les châles دخلوا راهم كبار وطوال، يعني شال هايل هايل خفيف تاع صيف وجاية روعه. شوفوا ال motif تاعو وطويل، راهم مش كي تاع القطيفه، راهم هذو كبار وهايلين هايلين هايلين. زيتي الموديل البنات، ماذا بكم تبارطاجيو شوية، واللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page تعاود تتفرج. شوفوا البنات كاين ثاني هذا الموديل ثاني طويل، دوري هنا من القدام. كاين شوفوا هذا كيفاه جاي ثاني تحفة وكاملين وطوال، يعني كبار جايين وهايلين خفاف تاع صيف. زيدي نضرب. هذه هي انا كاين ثاني البنات هذه ال costume gilet وال pantalon، هذه راهي تلبس من 42 حتى ل 50، يعني فيها les tailles من 42 حتى ل 50. هذه فيها les tailles من 42 حتى ل 50 تلبس. اللي عجبتها حاجة دير capture دوك نخلص تبعث لي نجاوبها. même في لبستها تحفة وجاية طويلة gilet ومستوره. زيدي هذا الموديل الاول قلنا يلبس من 42 حتى ل 50. كاينه هذه البنات ثاني هايلة، هذه في البيج، هذه تلبس من 36 حتى ل 42. هذه فيها les tailles من 36 حتى ل 42. هذه تلبس من 36 حتى ل 42. ثاني تحفة وأناقة أنيقة أنيقة جدا هايلة. زيدي la couleur الأخرى. كاين البنات ثاني هذا الموديل كيما الباج، هذا ثاني يلبس من 36 حتى ل 42. la couleur تاعو ثاني تحفه. هذا يلبس من 36 حتى ل 42. شوفوا كيفاه جاية الخدمة تاعو. 4 فيه ال rose وفيه الباج، يلبس من 36 حتى ل 42، وال rose الاول يلبس من 42 حتى ل 50. زيدي كاينه ثاني البنات هذه السواغيف ثاني فيها les tailles من 38 حتى ل 46. هذه تلبس من 38 حتى ل 46. من 38 حتى ل 46. زيدي شوفوا البنات ثاني ذي ال verte اناقة روعه هايلة هايلة، جاية في الفولار تحفة، même في لبستها ما شاء الله يعني هايلة. tissu تاعها روعه، الموديل باهي classe، même la couleur ال vert تاعها هايلة هايلة. هذه راهي فيها les tailles من 42 حتى ل 50، تلبس من 42 حتى ل 50 هذا الموديل. ساي كاين ثاني هذه ال bleu حطيتها لكم شتوها ملبوسها، حبيت نزيد نوريها لكم. ثاني تحفة واناقه هايلة هايلة. شوفوا كيفاه مخدومة، شوفوا تفصالها، شوفوا يعني راهي هزتها واقفة وحدها، هايلة هايلة، même تحفة في اللبسه هايلة. خلاص مال. كاينه ثاني البنات هذه الغوج، شوفوا حطيتها لكم ثاني ملبوس. هذه فيها les tailles من 38 حتى ل 42، بقات كانت فيها ال 44 باعت، بقات ال 42 وال 40 و 38. ثاني روعه وانيقه جدا. هذو هما البنات les modèles اللي بغيتهم لكم اليوم. دوك ندير لكم دوره خفيفة، واللي ما لحقتش بال live تاعو وتتفرج هذا هذوك تاع la plume les robes ال beige و ال bleu. نبدا لكم منا. شوفوا كاينه هكذا في ال bleu وكاينه هكذا في البيج. هذا البنات الموديل حطيته لكم في la page، بقات ال noir 50 تلبس 50 52، والبيج تاعو ثاني بقات تلبس 50 52. هذا الموديل وريته لكم. هذا كاين ثاني البنات هذا الموديل ثاني تحفة، شوفوا كاين ثاني هذه la robe la plume فيها ال bleu. وال noir البنات بقات تلبس 40 la taille. هذه ال noir راهي بقات la taille تلبس 40. كاينه هذه ديور في ال marron، بقى taille 44، تلبس 44 46. هذا الموديل ثاني. كاين البنات ثاني هذا الموديل جاي deux pièces، جاي style soirée، معاه la robe لتحتها. هذا فيه les tailles 36 38 40 42، يعني تاع واحدة mince. شوف كاين ثاني هذه حطيتها لكم في la page ملبوسه. كاين ثاني هذه البنات، هذه ال costume noir مع البنطالون تاعها ثاني ربعة. كاينه هذه ال beige pantalon تاعها carré. كاين ثاني هذه la veste في ال blanc في الفيرساج ثاني تحفة. المهم البنات كاينين les modèles بزاف بزاف بزاف، ماذا بكم تزورونا. جوجو كاين موديل ما وريتيهش، راني بعثتلك في الميسنجر كي تخلصي طلي عليه ان شاء الله حبيبتي، دوك نخلص نشوفولك. كاين هكا les pantalons les fuseaux، كاين شوميز هذه ال bleu، كاين هكا ال pull soirée في ال blanc، كاين هذا ال noir، كاين ثاني موراه ب l'argent، كاين les chemises هذه ال blanc بقات taille 50 ال vert 50، كاين ال noir بقات 48، l'orange 40 42، كاين noir هذيك وال bleu بقاو 42 normalement 44. المهم البنات كاينين les modèles بزاف بزاف بزاف، ماذا بكم تزورونا، وان شاء الله يكونوا ولادكم خدموا شوية في الاختبارات وفرحوكم، والعقوبة ان شاء الله لل BEM وتاع الباك. اللي عجبتها حاجة دير capture وتبعث لي. جوجو ان شاء الله لوليداتك ان شاء الله يا ربي. البنات دوكا نخليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. اللي ما لحقتش بال live تعاود تتفرج، راني دوك نخليه في la page. بالسلامة البنات، وان شاء الله تزورونا ومرحبا بكم كامل.